السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده هنعمل مع بعض كيكة التايجر بطريقة سهلة وبسيطة جدا. هنستخدم 3 كوبايات دقيق نخلاهم كده زي ما انتم شايفين. هنا 4 بيضات، معانا هنا 3 معالق كاكاو خام، معانا هنا كوباية ونص سكر، كوباية ونص حليب، كوباية ونص زيت، فانيليا، بيكنج باودر، خل، وهيبقى معانا ذرة ملح. بس دي مقاديرنا. هنبتدي، ممكن تاخدي كل المقادير السايلة في قلب الخلاط وتضربيها عادي خالص. انا هنا معايا مضرب بيض، متواجد مضرب البيض، فهستخدم مضرب البيض. خلاص، هنسمي بالله كده ونتوكل على الله ونشوف هنعمل ايه. خلاص، بسم الله الرحمن الرحيم. بصوا، انا حطيت مقدار معلقة صغيرة مليانة، وطبعا حطيت الفانيليا مع البيض في الاول، وبعد كده بحط السكر بالتدريج زي ما انتم شايفين كده. ويفضل طبعا ان انت تعملي اللي انا بعمله ده مش في بولة ازاز خالص، يعني لانها بتبقى متعبة شوية في الشغل. حطيها في بولة بلاستيك هتبقى سهلة معاكي شوية. خلصت كده الزيت زي ما انتم شايفين، وهبتدي احط السكر قصدي، وهبتدي احط الزيت بالتدريج برضو، والمضرب شغال زي ما انتم شايفين كده. هبتدي بقى احط الحليب برضو واحدة واحدة بالراحة. لو البولة بتاعتك صغيرة زي بتاعتي كده، عشان بس ما تبصيش الدنيا حواليك. هنبتدي بقى نجيب الدقيق ونضيف عليه معلقتين بيكنج باودر صغيرين مليانين كده، ونقلب. بسم الله الرحمن الرحيم. وبعد كده ما شاء الله، نبتدي يعني بسم الله نجيب الرحمن الرحيم. الخليط هتبقى اللي حلوه جدا معانا جدا. السايل ونحطه على الدقيق. وكمان اتاكدت ان السكر داب، دي حاجه في مهمه جدا، ان البداية السكر كده بتاعك يكون هقلبه دايب. بالاسباتيولا، يعني اجيب من تحت لفوق كده عشان ما يبقاش فقاع البلاستيكية دي او كده. وبعد كده هضربه بالمضرب عادي خالص زي ما انتوا شايفين كده في ثواني. همسك بقى الخليط اللي معايا ده، انا حاسه ان هو يعني عايز شويه لبن مع حوالي معلقه بس. اضربه كمان بمعلقه اللبن، وهبتدي اخد نص الكميه اللي معايا دي بتاع خليط الكيك كله على بعضه، واقسمها في بولتين. طبعا دي البوله اللي كان فيها الخليط، فقسمتها فيها كده. وهبتدي اخد بقى 3 معالق كاكاو خام، واقلبهم برضو بالاسباتيولا في الاول كده، بحيث ان هو ما يتنطورش حواليا برضو. وابتدي اقلب. حطيت طبعا، طالما حطيت كاكاو خام حطيت مادة جافة على الخليط اللي معايا، فهحتاج لبن. حطيت حوالي ربع كوباية لبن، وابتديت اضرب كده بالمضرب كده لحد ما يبقى قوامه ناعم خالص وكل الكاكاو خلاص كده اهو. يدوب. في صينيه موجوده عندك تقدر تحط صينية، فيها اي ورق نوع صينية الزبده، موجودة تقدر عندك تدهنيها تدهنيها، بالسمن وتدهني الحوائط بتاعتها وترشيها اي مادة دقيق دهنية عشان موجودة لو برضو حابه انت تقلبيها، حباها. لكن انا مش ولو هقلبها. حابة نسمي بالله كده. تبطنيها بصوا، بالدقيق انا تحطي هحاول تقيس ورق يعني. الزبدة، دي كبيره عندي، بس انا هاخد نص دي مفيش بحيث ان هي تبقى مشكلة ايه، لو نفس مقاس عايزة المعلقه بالظبط. خلاص، تقلبيها يعني. هحاول يعني على قد ما اقدر. بسم الله الرحمن هنا الرحيم. بقى في كذا اهو طريقة شايفين، عايزه اقول لكم اصلا يعني وانا بحط الكيكه كده هتشوفوها هتحسوا ان هي للخليط كلها اللي هواء. انت شايفين؟ ما تحطيه شاء الله، كده. جميله انا جدا جدا، كلها هواء. يعني ما بسم الله كانش الرحمن الرحيم. عندي شايفين؟ ما غير شاء الله، المعلقتين مدوره. دول قريبين من انا بعض، دي بقى عشان تبقى مقاس التانية بالظبط الكرنيب والمعلقة اهي. الكبيرة بسم الله بتاع الرحمن الرحيم. الغرف دي. ممكن يعني انت ما تحط تعقديش نفسك، تبقى الخليط ده مبسوطه في بامر الله. كيس والخليط ده في كيس بسم وتبتدوا الله الرحمن الرحيم. بجد تحطي. انا ببقى مبسوطه جدا بس انا باي ما كيكات. حبيتش شايفين الكيكه يعني، عامله ازاي؟ يعني بصوا، بسم الله الرحمن الرحيم. فجبت ده هوا. الكرنيب وجبت المعلقة الكبيرة حاجه كده بتاع ما شاء الله الغرف. يعني. بحب المعجنات جدا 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 فوق ما بحط معلقة من دي ومعلقة من دي. هي الفكرة بيبقى طعمها حلو جدا بصراحة، يعني من الآخر عن الكيكة العادية، وفي نفس الوقت بيبقى الشكل حلو برضو يعني زي ما انتوا شايفين كده. سهلة خالص، ويعني ما بتاخدش وقت على فكرة. ولو عملت الخليط ده في كيس وده في كيس، يعني في ثواني هتلاقيكي عملتيها كده. خلاص الكيكة جاهزة. طبعا انا مشغلة الفرن والفرن حمي، وهتاخد حوالي 40 دقيقة في الفرن على حسب الفرن بتاعك، على درجة حرارة 180. فانا كنت كده هويت الفرن بتاعي. بعد ما الكيكة بتاعتي استوت، حطيت كده مشبك ده اللي كان قدامي او معلقة خشب،
يعني عند 30 دقيقة تبتدي تفتح الفرن وتشوفيها، تختبريها بخلة من النص كده تشوفيها استوت ولا لا. ومفيش يعني ما بتاخدش حاجة، يعني في ثواني ان شاء الله تكون جاهزة. الفرن زي ما انتوا شايفين. بعد ما قعدت في الفرن بقى حوالي 40 دقيقة. اضغطوا لايك، طيبوا خاطر ميار واضغطوا لايك، مش عايزة ازعلها. هسيبها بقى تبرد لانها طبعا لسه سخنة جدا زي ما هي. طبعا بتقطعيها زي ما انت عايزة، مربعات، مثلثات، زي ما تحبي. انا هنا هقطعها مثلثات، ومع كوباية شاي بقى كده، او شاي بحليب، او كوباية قهوة. بصراحة طعمها حلو جدا جدا. هتقولي لي ما هي زي الكيكة العادية، اقول لك والله هي ماشي خطواتها زي الكيكة العادية، بس طعمها والله مختلف. جربيها تعجبك ان شاء الله، او اكيد انت جربتها كتير، بس جربيها بالطريقة دي حلوة بسم الله جدا الرحمن جدا. ونطلع بقى خلطة كده. الرحيم. عايزه اقول الولاد لكم بصوا، بصوا، عايزة اقول شايفين لكم عامله ازاي؟ كانوا مهبولين عليها يعني بصراحة. شايفين كانت هشه قد عاجباهم ايه؟ جدا يعني عايزه جدا، اهو. عاجبهم سخنه الخطوط لسه، بتاع يعني لسه ما التايجر دي، بردتش. وعاجبهم كمان شايفين من لون تحت الكيكة. عامله ازاي وريحتها كمان كانت ومن حلوة قوي فوق قوي. عامله كمان ده ازاي. بيعتمد على نوع الكاكاو اللي انت شايفين بتستخدميه. قد ايه الكاكاو مظبوطه الخام جدا الاسباني جدا. بصراحة شايفين لا الخطوط. يعلى عليه في الكيكات وفي الصوصات وفي كل حاجة. بصراحة فخلاص شايفين بقى الكيكة ما يعني. شاء الله عاملة ازاي، تحفة. ايه رايكم؟ شكلها يهبل بجد ما شاء الله، اللهم بارك. لو لسه معايا لحد دلوقتي اعملي لايك للفيديو، لو اول مرة تزور القناة اعملي اشتراك وفعلي زر الجرس علشان يوصلك كل فيديوهاتي.